واش الخوت بخيرين هانيين؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا الخوت؟ كلشي مزيان؟ كدوزتوا المونديال الخوت؟ استمتعتوا بعدا مع المونديال؟ حنا الخوت راه رجعنا. جيت ندير هاد الفيديو قصير الخوت، غير فيديو توضيحي علاش غبرت. مع كنلقى les messages ديالكم بزاف في الانستغرام وفيسبوك، كتصيفطوا لي مالك غبرت، مابقاش كتحطنا les vidéos لا والو. غير الخوت ما كنلقاش مع المونديال، راك عارفين كانت الخدمة بزاف، ما كنلقاش الوقت باش نبدا ندير les vidéos وكثرت الخدمة بزاف وداكشي علاش دابا ندير معكم هذا الفيديو من الخدمه. يعني يلاه بدات كتخوى الدنيا دابا شويه، الناس بداو كيسافروا وداكشي. يلاه نشوفوا شي وقيته تكون خاوية ونخرجوا ثاني نرجعوا الفيديوهات الخوت. واضطريت انني نخرج ندير هذا الفيديو هذا، واخا يكون غير قصير، غير توضيحي علاش غبرت. وبعض المرات كيجيك ديك العكز، فهمتي، صافي كتكون la fatigue و stress ديال الخدمة وداكشي، كتعكز باش تبقى تحط les vidéos بزاف. بعض المرات كيجيك الملل، بعض المرات شحال من حاجة. هذاك الشيء علاش الخوت. ان شاء الله نرجعوا ثاني نبداو نديروا les vidéos الخوت، وكنتمنى تكونوا بخير. الله يتوحشكم الخوت، توحشنا الاجواء ديال المونديال، توحشنا الاجواء ديال الفيديوهات ديال la salle وداكشي. نرجعوا ثاني نديروا شي فيديو في la salle الخوت. يلاه رجعت، كنت موقف la salle تا هو شي 3 شهور، يلاه بديت كن récupérer دابا، يلاه بديت كنرجع بشوية بشويه، وان شاء الله نرجعوا بقوة الخوت. حنا الخوت شوفوا الاجواء على برا هنايا كي دايرة الدنيا، خوات الخوت، لا خوات. حنا نشوفوا نجيبوا شي دوره برا نوريكم الاجواء كي دايرة الدنيا، خوات الخوت. الله يلعن، كاين حتى شي واحد كيدور هنا بزاف، قليل، النسبة قليله ديال الناس دابا اللي باقي كيدوروا، اغلبية ديال الناس دابا سافروا. داكشي علاش.